الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي غلام رسول من بلوچستان بمنطقة درامرا جمالي. أنا درست الدرجات الابتدائية بمعهد الرشيد العربي بجامعة الرشيد 6 سنوات، ثم التحقت بدرجات العلى بجامعة دار العلوم كراتشي. أنا خريج بجامعة دار العلوم كراتشي 2000 بعد 16 سنة، ثم ذهبت إلى القرية وكنت كنت مدرسا بإحدى المدارس، وثم بعد سنة أنا كنت أحد أخبرني لابد عليك أن تكون خطيبا أيضا، فأنا كنت خطيب أصبح 7 سنوات أنا خطيب أيضا. لكن أنا ما استطعت، وكانت أمنياتي، كنت أتمنى أن أتعلم الفقه والإفتاء، لأننا نحن نعاني مشاكل شتى بناحية المسائل في بلوچستان، لأننا نسكن في البادية. فكنت أتمنى أن ألتحق بإحدى المدارس، ولكن للأسف الشديد ما استطعت بناحية المشاكل العائلية. ثم سألت عن الأصدقاء هل هناك مدرسة أن أدرس الإفتاء وأن أتعلم الفقه كي نفيد الناس بهذه الناحية، أن أسأل أن أخبرهم عن المسائل. فقال أحد من الأصدقاء هناك مدرسة اسمه جامعة دار العلوم لاهور بقرب كالا شاكاكو. ثم عندما أنا فتشت بيوتيوب أو بجوجل، ثم هناك وجدت أن هذه المدرسة تمهر بهذه الناحية ماهر، وبعض الناس بل كثير من الناس يستفيدون بهذه الناحية. ثم أخذت الرقم للشيخ المفتي خالد محمود مدير هذه المدرسة، فاتصلت به فقال لي ماذا تريد؟ أنا قلت له يا أستاذ أنا أريد أن أتعلم الإفتاء، لأننا نحن في بلوچستان نعاني مشاكل شتى، ما شروط القبول بهذه الجامعة؟ فأخبرني أستاذ عن الشروط، فالتحقت بهذه الجامعة. ثم الحمد لله استفدت كثير جدا عندما شاركت في الدروس، واستفدت كثيرا. ثم قال لي أستاذ هناك في الأخير هناك تكون دورة تدريبية للإفتاء، لابد عليك أن تأتي كي تستفيد في هذا المجال. الحمد لله جئنا هنا ورأينا البيئة صالحة للإفتاء، فاستفدنا كثيرا، ثم استفدنا من علمائنا الكبار الشيوخ. الحمد لله. أنا أتمنى لهذه الجامعة، نسأل الله التوفيق والسداد والقبول بهذه الجامعة، ولكم منا جزيل الشكر والامتنان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.